ازيكم يا حلوين ويا صباح الورد يا صباح الفل يا صباح الياسمين. رجعت لكم النهارده في تاني فلوج من سفرية الساحل، وده تاني يوم في الساحل. بدأت لكم اليوم من أوله خالص، والنهارده الفلوج هيبقى تفاصيل كل اليوم من اوله لاخره. كمان في اخر الفيديو في عندنا خروجه، هنخرج بره القريه، هنروح العلمين. وطبعا يعني عايزه اقول لكم هتشوفوا حاجات وهم بجد، حاجات حلوه قوي قوي. انا نفسي اول مره اروح العلمين الا المره دي. في الاول كنا بنروح غالبا لمول زهران، لكن النهارده كان اول مره نغير، والمكان عجبني قوي، كان تحفه، وهتشوفوا ان شاء الله في الفيديو. وبالنسبه اللي ما شافش الفيديو الاولاني يروح يشوفه على طول، لان عملت لكم فيه تور في الاستوديو اللي انا فيه او الشاليه، وكمان تور في القريه. هي قريه صغيره فانا لفيت فيها كده لفه صغيره في الفيديو الاولاني، لو انتوا حابين تشوفوا. تمام. بصوا، اول حاجه بدأناها طبعا هي الفطار على فيو التحفه تحفه تحفه ده. عايزه اقول لكم كان يعني كنت مبسوطه قوي. في الاول طبعا كنت بقول لا، لو كنا خدنا مثلا شاليه بتراس كان هيبقى احسن، لو كان في كده مكان نقعد بقى بلكونه وكده وفي الهوا هيبقى احسن. بس الصراحه لا، طلع انه الحمد لله ان احنا خدناها كده شباك بس، لانه الجو كان بيبقى بالذات فتره الصبح دي اللي هو فتره الفطار بيبقى الجو شويه شمس وحر، فحاجه حلوه قوي ان انتوا تبقوا في التكييف وفي نفس الوقت شايفين الفيو التحفه ده. بصوا بقى دلوقتي بعمل ايه. قريت كده من التركات بتاعت الامهات ان هم بدل ما بيشتروا البامبرز اللي هو متخصص للسباحه، بيفضوا البامبرز من القطن اللي جواه، وبيبقى كده كانه شبه البامبرز بتاع السباحه بالظبط. فقلت خليني اعمل كده. الموضوع عايزه اقول لكم متعب قوي. تفتحوا فتحه كده جوه في البامبرز، تقعدوا تفضوا بقى كل القطن اللي جوه ده، بحيث ان البامبرز يبقى بس زي كده اللي هو زي كيس كده بس عازل يعني. فهي بتفرق كتير الصراحة، يعني هي بتفرق فعلا، ولكن بتهيألي المرة الجاية هشتري واحد جاهز أريح يعني. تعالوا دلوقتي خليني أوريكم المايو الجديد بتاعي من كان روز تقريبا اسمه كده. هو محل في اسكندرية عندنا في لوران، وكمان هم عندهم صفحة اونلاين، صفحة اونلاين على الانستجرام والفيسبوك. بس يعني عايزة اقول لكم انقذوني بشكل مش طبيعي، لان انا كنت عايزة مايو زي اللي انتوا شايفينه ده، في نفس الوقت يكون طويل ويكون واسع وبتاع محجبات يعني، وما يكونش حاجة ابقى متضايقه كده وانا لابساها. والحمد لله لقيت عندهم ستايلات كتير جدا وحاجات اشكال تحفه تحفه تحفه. عجبني الشكل ده. وده طبعا مايو بتاع سوري حبيب قلبي، اول مايو يشتريه وان شاء الله مش اخر حاجه. ودي العوامة بتاعته اللي انقذتنا جدا الصراحة. والشابو شكل جديد، اول مرة اشتري شابو بالشكل ده، بس كان على فكرة جميل قوي وتحفة بصراحة، عجبني واريح بكتير من التاني من وجهة نظري يعني. بصوا دلوقتي كده خلينا نرتب الشنطة اللي انا هاخدها معايا البول مع بعض. اوريكم انا باخد ايه في العادة. بصوا انا باخد اول حاجة طبعا السان سكرين، ده اهم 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 حاجة. خدت نوعين السان سكرين، في نوع بحطه على وشي ونوع بحطه على ايدي، وكذلك بحط طبعا لسولي. وده البسكوت عشان خاطر استاذ سولي ساعات بيجوع، وطبعا الببرونه بتاعته احط له فيها لبن، والفوط بتاعتنا اكيد طبعا دي اول حاجه، وكمان نضارة الشمس. وبس كده خلاص، هي دي الحاجات اللي انا باخدها معايا البول. في ناس طبعا بتاخد معاهم اكل سناكس مش عارف ايه، ولكن اوريدي البول زي ما انتم شايفين هي تحت هي تحتنا على طول. فاي وقت بنبقى عايزين في اي حاجه بيروح اي حد على طول يطلع الشاليه ويجيب اي حاجه. في الموضوع سهل بصراحه يعني، هي مش مسافه عشان نبقى واخدين معانا حاجات بقى بزياده عشان ما نطلعش وننزل. لا، هو المكان قريب قوي. بصوا هنا بوريكم قد ايه القماشه بتاعته ووتر بروف وبتنشف في ثانيه في ثانيه، مش بيمسك ميه خالص، وواسع ومريح جدا جدا جدا. الصراحه من الحاجات اللي انا ما ندمتش ان انا اشتريتها خالص. وطبعا في الغالب ان انا هتعامل مع المحل ده بعد كده على طول، هو ما شاء الله مشهور يعني. بصوا دلوقتي خلينا كده ننزل نروح مع بعض للبول. وطبعا احنا كده بنصور الصبح اللي هو الساعة
12 او 11 ونص كده في الحدود دي. كانت الناس لسه ما نزلتش، مفيش ناس كتير، ولكن احنا كنا عشان اول يوم مش بعناش من المية فقلنا لا احنا ننزل بقى الصبح وننزل كمان بعد العصر، ننزل مرتين. فنزلنا الصبح، ولكن يعني ايه كنا شوية صراحة مقلقين من الشمس، فقلنا احنا ننزل نص ساعة كده بس بالظبط، وبعد كده نطلع وطبعا هننزل تاني بعد العصر. الحمد لله انه يومها كانت الشمس هادية، وزي ما انتم شايفين ساعات الشمس بتغيب شوية ورا الغيوم كده وبترجع، فكان الجو تحفة قوي. استاذ سولي هنا بياكل بسكوتية وقاعد معانا كده بعد ما كنا خرجنا من المية عشان ننشف كده شوية، وبعد كده نطلع للشاليه. والنهاردة قررنا ان احنا نتغدى بدري عشان زي ما قلت لكم نلحق الوقت بتاع البول كده من بعد العصر لحد المغرب. بالنسبة للغداء النهاردة فهو كان عبارة عن ستريبس دي جاهزة اللي هي المفرزنة، قليناها في البيض، وقلينا طبعا معاها بطاطس، وعملناها ساندويشات مع صوصات وكل الكلام ده. طبعا غدا خفيف ومش بياخد اي وقت خالص. زي ما قلت لكم الساحل عامة عايز حاجات سهلة، حاجات متبلة، حاجات كده تبقوا واخدينها معاكم بتتبيلتها بكل حاجة فيها، ومش هتاخد منكم وقت نهائي. تمام. فالصراحة لا كان يعني اختيار موفق ان انا خدت معايا شاورما، خدت معايا ستريبس. وتالت يوم لسه ان شاء الله الفلوج الجاي هوريكم كان الغدا عبارة عن ايه. تمام. بالنسبة للعشاء بنتعشى بره الصراحة، لانه يعني بيبقى وقت السهرة، فمش هيبقى حلو ان احنا نقضيه في الشاليه. بالنسبة لي سولي فانا عملت له الاكل بتاعه من في البيت، عملت له شوربة وضربتها في الهاند بلندر، كان فيها فراخ وفيها خضار، وطبعا خليتها في التلاجة، وكل مرة باخد له منها كام معلقة كده. تمام. وسخنه في الميكروويف وبياكل منها. وكنت واخده له معايا كمان زبادي، واخده له موز، حاجات من النوع ده. بصراحة يعني كانت الدنيا كده زي الفل، مفيش اي مشاكل خالص بالنسبة لي الاكل، ما تعبتش فيه نهائي. انا يعني زي ما قلت لكم بستغرب قوي الناس اللي بتتعب نفسها في الاكل وهي في مصيف، يعني بيقعدوا بقى يعملوا محشي او يعملوا حاجات كده في حلل وبتاع. مش انسب حاجة الصراحة. ممكن لو عائلات كبيرة يبقى الموضوع لطيف، يعني زي انا في مصيف اللي كنت فيه مع اهلي كنا بنعمل اكل من النوع ده. بس لو انتوا عيله صغيره وجايين كده كام يوم بس، فلا طبعا الاحسن ان انتوا تستغلوا الوقت ده في حاجه تتبسطوا فيها اكتر يعني. ودلوقتي طبعا هننزل النزوله اللي هي بعد العصر. حبيت اوريكم هنا العمارات بتبقى عامله ازاي من الناحيه التانية اللي هي ناحيه الدخله، بيبقى زي ما انتم شايفين كده، والشبابيك هي الشبابيك والبلكونات هي اللي بتكون على البول من الناحيه التانية. فاهمين التقسيمه؟ بصراحه تقسيمه تحفه. القريه كلها بالشكل ده، حتى لو ان كان فيها شقق اوضتين وثلاثه، بس ستيل ان هي كلها عمارات كده، مفيش شاليهات كده بتبقى لوحدها يعني. وفي طبعا دور ارضي ده بيبقى جنينه مطله على البول، بس معرفش انا حبيت كده ان احنا نحجز دور عالي، حسيت ان هو هيبقى الطف وهيبقى الفيو احلى كمان. ودلوقتي زي ما انتم شايفين كده هننزل ان شاء الله عشان نقضي فترة بعد العصر في البول. اوكي. المرة دي حسينا ان احنا حابين نغير البول اللي انا بوريه لكم ده، هو البول اللي قصادنا على طول، هو اللي بيظهر في الفيو بتاع الاستوديو، ولكن في 2 بولز كمان تحت. تمام. اللي هو بننزل لهم تحت شوية كده، بننزل على السلالم دي وفي كمان تحت خالص برضو في بول. اللي هو بيبقى تحت خالص ده بيبقى ظل، دي حاجة اكتشفناها في تاني يوم، بيبقى في ظل كده جامد ومفيش شمس، فدي كانت حاجة تحفة الصراحة. في البداية خالص بنحب ان احنا ننزل في البول اللي هو فيه ظل ده. تمام. وبعد كده نطلع لما الشمس تغيب نطلع للبول اللي فوق، يعني بنقسم كده الدنيا، لان البول اللي تحت بيبقى ضلمه شويه. تعالوا كده دلوقتي نجهز لخروجه بالليل، وعايزه اقول لكم انا متحمسه جدا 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 للخروجه دي بشكل
لا يمكن حد يتصوره بجد، لانه انا بقالي 3 سنين دلوقتي بروح الساحل، وفي كل مره بيبقى نفسي اروح العلمين ومش بيبقى في فرصه. بنبقى في قريه مثلا في الاول خالص، فهي بعيده شويه عن العلمين، او بعيده كتير يعني، فبنقول لا خلينا نروح اماكن قريبه احسن. فالمره دي القريه الى حد ما هي قريبه شويه يعني، فقلت دي هتبقى فرصة حلوة، وكنت متحمسة جدا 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 الصراحة. قررنا نروح لمول في العلمين، أكبر مول في العلمين اسمه نورث سكوير مول. فالنورث سكوير ده يعني عايزه اقول لكم انا فضلت اشوف عنه فيديوهات وكده، وكنت متحمسه له جدا جدا جدا. ولكن هتشوفوا خلال الفيديو رأيي في المول ده. وبعد كده رحنا مكان تاني كمان، وهقول لكم كمان رأيي فيه. وبصوا بجد اوعوا ما تكملوش الفيديو، لانه فعلا الخروجه دي هي احلى حاجه في الفيديو، اكتر حاجه مميزه فيه من وجهه نظري. لانه احنا في اليومين في اول يوم وفي ثالث يوم لينا في السفريه دي ما خرجناش، ولكن هي الخروجه كانت بس في تاني يوم. اوكي، هنا كنت بجهز نفسي معاكم، كنت لابسه كده فستان ازرق، وحاولت كده احط شويه ميك اب كده مناسب لسهره بالليل، وكنت لبست طرحه سودا مع اللي هي شنطه سودا مع كوتشي اسود. فكانت لبس كده مريح ولطيف ومناسب بالليل من وجهه نظري. عايزه اقول لكم انا طبعا غلطت الغلطه اللي كلنا بنغلطها، ان انا جبت معايا لبس اكتر من اللازم. يعني جبت معايا 3 بيجامات، جبت معايا 3 اطقم خروج، مع اني في الاخر لبست حاجتين بس، يعني بيجامتين او طقمين بس. تمام، او بتهيالي اكتر كمان من 3، يعني ممكن كنت جايبه 4 أو 5 بجد. يعني انا كنت مكتره اكتر من اللازم. عارفين لما تجيبوا اكتر من حاجه كده، اللي هو عشان ساعتها ممكن مودكوا يخليكوا مش عايزين تلبسوا الطقم ده، لا انتوا عايزين تلبسوا طقم تاني، اللي هو انتوا بتجيبوا معاكم الدولاب عشان تقيسوا في المصيف. فدي طبعا اكبر غلطه ممكن تعملوها. حاولوا ان انتوا تكونوا مقررين من قبلها الحاجه اللي انتوا خلاص يعني مرتاحين فيها وبتلبسوها دايما، لانه في الاخر تلفوا هتلبسوا الحاجه اللي انتوا متعودين عليها برضو يعني. وده اللي حصل معايا الصراحه، ولكن عادي يعني كالعادة. حتى في سفرية الأهلي برضو خدت معايا حاجات أزيد من اللازم، عشان يعني قعدت أقول يمكن احتمال مثلا يحصل مناسبة، احتمال يحصل حاجة، فلا لازم أخد معايا مثلا هاي هيلز، لازم أخد معايا مش عارفة فستان، حاجات من النوع ده. ولكن في الآخر ما حصلش كل ده. وعايزة أقول لكم كمان دفعت وزن زيادة في المطار وأنا مروحة، لأن كنت شارية كمان حاجات. فيعني whatever، بس دي عادة بقى، هنعمل ايه، مش هنعرف نصلحها. ولكن الحمد لله انه مفيش حاجة نقصت. انا على طول خوفي انه انا حاجة تنقص مش ان حاجة تزيد. لو حاجة زادت مش مشكلة، بس ان حاجة تنقص هي دي الحاجة اللي انا بتضايق منها قوي الصراحة. فالحمد لله انه كل حاجة كانت زي الفل، ومفيش اي حاجة نقصت معايا. طبعا حاجة تانية عايزة اكلمكم عنها، وهي اني واخدة شنطة بيبي. تمام، لشنطة البيبي بتاعت سولي. طبعا شنطة البيبي مش بتبقى حاجة يعني شيك خالص مع اي لبس. فالمرة دي قررت ان انا طبعا بما ان الخروجة دي انا حباها قوي، فقلت لا انا بما اني هتصور صور كتير فهاخد معايا شنطة عادية، وحاول ان انا احط فيها الاساسيات، يعني الحاجات الاساسية قوي. والحمد لله يعني شالت وما احتجتش ان انا شنطة كبيرة. يعني حطيت فيها بس اللي هو مشمع بتاع الغيار، وبامبرز واحد بس، ومناديل اللي هي وايبس، وكمان الببرونة مليتها وجهزتها، بحيث ان انا ما اخدش بقى مية لوحدها والببرونة لوحدها واللبن لوحده. لا انا جهزت اللبن وقلت يعني ان شاء الله هياخده في خلال 2 3 يعني مش هيحصل له حاجة. وخدت معايا بسكوت. تمام، وهتشوفوا كمان خلال الفيديو احنا ما احتاجناش حاجه زياده عن كده الحمد لله يعني. بس خلاص كده هنبتدي بقى دلوقتي نتحرك ونجهز نفسنا عشان خاطر
الخروج. هوريكم كمان شويه كده من السكه في الطريق. يعني عايز اقول لكم في حاجات حلوه، في مناظر جميله. اي نعم بالليل الى حد ما الدنيا في الساحل كده تحسوا ان انتوا في صحراء شويه، ولكن حاولت قد ما اقدر ان انا اصور لكم الحاجات اللي هي المميزه في الطريق، زي فندق ريكسوس اللي هو تقريبا الفندق الوحيد في العلمين الجديده اللي انتوا شايفينه ده منور قدامكم. شكله الصراحه تحفه قوي من بره، وكمان هو اصلا جنبه في مول هنبقى نروح له كمان خلال الفيديو في الخروجه بتاعتنا. يبقى اول مكان احنا هنروح له هو نورث سكوير مول. ده اللي هو موجود في زي ما قلت لكم في العلمين الجديده، ده اكبر مول هناك تمام، وده اللي هو الاساسي. وبعد كده هنروح لمكان تاني هبقى اوريه لكم خلال الفيديو، وهنشوف يعني هحكي لكم ريفيو عن الخروجتين، بحيث ان انتوا ان شاء الله اذا حبيتوا ان انتوا تروحوا في وقت من الاوقات تشوفوا تعرفوا انتوا هتتبسطوا في انهي مكان اكتر. اوكي كده احنا خلاص قربنا نوصل لمول نورث سكوير. طبعا المكان هناك المباني ما شاء الله جميلة، الدنيا هادية، الدنيا لطيفة، ولكن الى حد ما يعني تحسوا ان انتوا كده عارفين في مثل بيقول الجنة من غير ناس ما تنداس. اوكي، وده فعلا اللي انا حسيته في المكان ده. احنا كده خلاص في المول اللي انا قلت لكم عليه، يعني هتلاحظوا انه الناس هناك قليلة جدا، والمكان اصلا واسع قوي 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 تمام. هو ما شاء الله زي ممشى كده تمام، واسع جدا. طبعا زي ما انتم شايفين المباني التحفه هناك، والمول مول مفتوح تمام، هو على البحر وكمان مفتوح وكبير قوي، يعني تحسوا ان هو ما شاء الله كبير جدا تمام. وكله زي ما انتم شايفين كده نافورات ومحلات اللي هي براندات وحاجات كده، بس فاضي، يعني فاضي لدرجه غريبه. يعني عايزه اقول لكم الوقت ده الساحل اي نعم هو مش زحمه قوي زي السيزون يعني في الاول خالص، ولكن ستيل انه في ناس كتير، يعني في ناس كتير المفروض ان هو يكون زحمه، لكن لا، حسيت ان هو مش معروف قد كده الصراحه، والى حد ما يعني ما فيهوش زحمه جامده. لدرجه انه بجد الناس البياعين اللي في المحلات شفنا كذا حد نايم، يعني نايمين، عارفين لو حاطين كده نايمين من كتر ما مفيش حد اصلا بيدخل عليهم. والناس اللي موجودة تحس ان هم جايين كده ايه زينا كده، اللي هو يستكشفوا المكان ويمشوا على طول. حاولنا ندور على فود كورت كمان، ما عرفناش، ما لقيناش مكان، لان حاجات متنطورة كده في كل حتة تمام، زي بارتيشنز كده، ليه مثلا سينابون، كريسبي كريم، حاجات كده فاهمين اللي هو، بس ما فيش حاجة مثلا يعني مفيش مجمع مثلا كافيهات او مطاعم او كده زي اللي احنا متعودين عليه في المولات. فمعرفش، يعني عايزه اقول لكم احنا اول ما وصلنا حسينا بكميه احباط رهيبه، يعني انا بالذات لان انا كنت متحمسه جدا، وانا اللي اصلا عماله ازن على الخروجه دي، فحسيت كده اللي هو انا يعني هو كان ماله مول زهران مثلا. مول زهران كان حلو وعلى طول زحمه وناس كده ودوشه ومطاعم حلوه، ويعني كان الجو بيبقى احلى بكتير من هنا، ولكن هي تجربة وقلت خليني اصورها لكم، خليك كده تشوفوا الدنيا هناك عاملة ازاي، عشان برضو تاخدوا فكرة وانتوا تختاروا بقى لو حابين تيجوا للمكان ده ولا لأ. بس انا زي ما قلت لكم الى حد ما يعني ما اتبسطتش، الدنيا هاديه خالص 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 زياده عن اللازم تمام. شويه كده لما بدانا ندخل جوه الى حد ما في شويه ناس وبس، ستيل انه مش زي المكان التاني اللي احنا هنروحه بعد المكان ده، لانه اصلا احنا يعني بعد اللفه دي قلنا على طول كده عملنا سويتش اللي هو ايه، يعني حاولنا ندور على مكان نقعد فيه. طبعا زي ما قلت لكم الدنيا مش مفهومه قوي، فخلاص بقى حسينا انه لا اليوم بيضيع مننا، لا مش هينفع كده. رحنا على طول رحنا على مكان تاني. بصوا البتاع ده عجبني قوي، شكله حلو وتحفة، والمباني هي اكتر حاجة هنا لفتت انتباهي الصراحة. يعني زي ما انتم شايفين
لا المكان متعوب عليه يعني. خلاص كده احنا خرجنا تاني للبوابة، وعلى طول كده هناخد عربية عشان نروح للمول التاني اللي هو اسمه او مول. تمام، هو كمان في العلمين الجديدة وبس، ده الى حد ما مشهور اكتر بكتير من النورث مول سكوير، رغم ان هو اصغر بكتير قوي منه، لكن سبحان الله هو المكان المعروف، وهو المكان اللي فيه روح كده، وفيه دوشة، وفيه ناس، وفيه جو تحفة. وهوريكم طبعا الحاجة الحلوة قوي قوي في المول ده اللي بتخلي كل الناس اصلا تجيله، وهتشوفوها دلوقتي. بصوا ده هو او مول، ده المدخل بتاعه كده من بره. وبره كمان في مطعمين تقريبا بس، تمام، حاطينهم بره، بس من كتر ما هم في ناس اصلا كتير، فالمطعمين دول بيبقوا زحمه جدا. ده طبعا اوتيل ريكسوس اللي انا وريته لكم في اول الفيديو، هو او مول جنبه على طول، يعني لازق فيه على طول. بصوا هنا الناس عامله ازاي، بصوا الفرق، تحسوا الساحل كله موجود هنا بجد. لا هنا الناس كتير جدا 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 مقارنة بالمكان التاني. تمام، وكده هي دي دخلة المول. طبعا احنا دلوقتي الساعة 11 بالليل، بصوا المول من جوه عامل ازاي، بصوا تحس ان انتوا دخلتوا عالم تاني، تحس ان انتوا خلاص بقيتوا الصبح فجأة. الجو تحفة قوي قوي قوي، انا كنت مبسوطة ومنبهرة كده بالاجواء بشكل مش طبيعي. عارفين احساس صبح العيد مثلا اللي هو زحمة وفي نفس الوقت الجو كده مغيم ولسه صبح والشمس ما طلعتش، هو ده نفس الاحساس بالظبط. تمام، لفينا خدنا شوية لفة كده صغيرة في المول، وبعدين بصراحة ما لقيناش حاجة برضو، ستيل مفيش حاجة يعني قوي تتشاف. طلعنا بره عشان نقعد على مطعم وكده ناكل، لقينا مطاعم زحمة قوي قوي قوي، فرجعنا للقرية. والحمد لله ان احنا عندنا فود كورت في القرية. اول حاجة طلبنا ميلك تشيك بالمانجا، كان برضو حلو قوي. وبعدين خدنا من شلتة ده خدنا منه ساندويش برجر وفطيرة. تمام، ده الساندويش كده كان حلو صراحة، مقبول جدا. تمام، والفطيرة برضو كانت تحفة، وكلنا وشبعنا، وكل ده في القرية بتاعتنا. يعني هي لفة اصلا كان المفروض ان احنا نتعشى بره، بس في الاخر رجعنا وتعشينا في القرية بتاعتنا في الاخر. وبس كده احنا الفلوج بتاع تاني يوم كده خلص، واشوفكم ان شاء الله في فلوج تالت يوم باذن الله، استنوني. ولو وصلتوا معايا لحد هنا انزلوا اعملوا لايك وفعلوا زر الجرس. طبعا اكيد انتوا هتكونوا عاملين سبسكرايب، لان اليوتيوب للاسف قل ظهور الفيديوهات بتاعتي بشكل كبير قوي بسبب ان انا انقطعت عنه فتره لما كنت مسافره عند اهلي، فحاولوا ان انتوا تشجعوني. وبس كده وكده هقول لكم مع السلامه، باي باي.